السلام عليكم، كي دايرين؟ الامور بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم غنزيدو واحد جوج انواع ديال les sélecteurs، وهما ساهلين صراحة وكيسهلوا عليك الخدمة باش تسيليكتي un élément في ال HTML احسن من les sélecteurs اللي شفنا قبل. ولكن المهم من الاحسن تعرف كلشي باش تقدر تستعمل كلشي. Donc اليوم غنشوفوا ال class وال ID، وغادي نجي ونبداو بال ID. ال ID بالنسبة كنظن نقدروا نستعملوه تقريبا مرة واحدة في الكود ديالنا. مثلا عندنا واحد ال ID هنايا وغنسميه مثلا paragraphe، paragraphe، paragraphe هكا. Donc هاد ال ID paragraphe ما نقدرش نعاودو les autres balises. ممكن نقدروا نعاودو، ماشي ما نقدروش، ولكن خاصة في ال JavaScript، حين كنستعملوا JavaScript كي خدم كنحتاجو مثلا حين كنبينو ليه باننا ال ID نخدمو بال ID، donc كيبغي يمشي l'élément واحد. اما اذا جينا ندوبليكيتيه في بلايص اخرى غيتخربق. اما بالنسبة لل classes، بال class نقدروا نخدموهم اكثر من مرة شحال ما بغينا. المهم نبداو بال ID. كنجي مثلا هذا ال paragraphe هذا عطيتو واحد ال ID، هو اللي عطيتو ال ID. Donc غنجي لهنا باش نكتب ID خاصني نكتب dièse وندير السمية ديال ال ID. نشوف وين نكون غلطت فيه ولا شي حاجه، ندير copier احسن، coller، ونجي هنايا ونعطيه مثلا couleur bleu بحال ال titre ديالو. Sauvegarder. هانتوما كتشوفوا ال paragraphe الاول تبدل ليه le couleur bleu. كنجيو عاوتاني نديرو ليه مثلا، نزيدو ليه واحد، نديرو style، font style، نديروه normal، نحيدو ليه ديك italique ونرجعوه كيما كان. حاجة عادية، حاجة سهله. دابا واذا بغينا هاد ال paragraphe هذا غنمشيو ونديرو ليه هي ال ID ديالو اللي كنبداو ب dièse. اهم حاجة خاصكم تعقلوا عليها هي ال dièse، هادي ضروريه. عاد نكتبو paragraphe. دابا نمشيو نكريو deux classes. نشدو هاد ال paragraphe هذا ونديرو classe ونديرو هنايا كتساوي لنا مثلا نديرو P1، نسميو classe ديالنا P1. ونجيو هنا ونديرو classe ونديرو حتى هو P1. دابا ال classe ممكن نستعملوها في اي شحال ما بغينا، اي بلاصة في اي balise، نفس السمية هذه نستعملوها. غير هو اللي بغيت نقول لك من الاحسن تخدموا ب les classes احسن من ال ID، حيت ال classe كيتستعملوا دائما. ومثلا جينا وزدنا des paragraphes اخرين ودينا بغينا نديرو لهم نفس le styling، غنديرو لهم هي هاد ال classe هادي وغادي يشدو هذاك styling. ما نحتاجوش نديرو نسيليكتيوها هي بوحدها ونديرو لها CSS ديالها، mais غادي نعطيوها هي السمية ديال ال classe وغادي نعطيوها styling بحال les paragraphes الاخرين. مثلا جينا هادو بغينا نسيليكتيو les paragraphes اللي واخدين classe P1، غنجيو نبداو point، ضروري تعقلوا عليها، point P1، هذا هو ال syntaxe ديالها. وكنجيو هنايا ومثلا نعطيوه couleur ونديرو red، sauvegarder. هانتوما كتشوفوا بان les paragraphes بجوج داروا couleur. في sauvegarder نديرو هنايا font size ونديرو مثلا 25، نديرو 20 pixels، وهو خدا في pixels. لاحظتوها؟ Font text align ونعطيو center وهو center. هذا هو ال classe وال ID، بساط بزاف واحد الدرجة مزيانه لينا. وكنديرو مثلا هذا P1 و classe كنبداوها بال point وال ID كنبداو ب dièse، وهذا الشيء اللي كاين.